كابتن. تفضل. شو عندكم اكل؟ تكه كباب مع اسكت، تعال انا خليني اشتري جاكيتك. شنو هاي عندكم دولمه؟ امشي جيب لي نفر دولمه يلا. هاي شلون عرف عندنا دولمه؟ ايه صار. ولا كابتن وينك؟ تعال. اجيتك، تفضل. ولك ايش عندكم اكل؟ دجاج شوي قلي سن. ايش ولك؟ تعال خليني اشتري الجاكيته مالتك. ولك شنو هاي عندكم قوزي؟ امشي جيب لي نفر يلا امشي. ايش مدري عندنا قوسي. ايه صار تدلل. واو، ايش بيك صافن؟ ويش حمديه، هذا واحد خبرنا بالمطعم، يشتمي جاكيته يعرف ايش طابخين بالمطعم. سهلة هاي، الزم لك جاكيته واغسلها بزاهي وتايت وقاص. ما سوينا شيء، هم تشتمل جاكيته ويعرف ريحتها. لا تلبسها، لما يجي ويصيحك يلا تلبسها. تعال كابتن. ايه اجي، خلي بس جاكيته. تفضل. ولك بسرعة قل لي ايش عندكم اكل؟ كباب دجاج قوزي. ايش ولك؟ تعال جيب خليني اشتري جاكيته. لك هاي ريحه عرفها. لو تشتم من الصبح ما تعرف الريحة. ولك ترى جي حمديه؟ ايش حمديه اليوم ما طلقت.